بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم آپ کو بازار میں داخل ہونے کی دعا یاد کروائیں گے۔ بازار جب جائیں ضروریات زندگی کے ساتھ ساتھ اس دعا کو بھی یاد رکھیں، انشاءاللہ بہت برکتیں نصیب ہوں گی۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، وحدہ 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 لا شریک لہ، لا شریک لہ، لا شریک لہ، وحدہ لا شریک لہ، وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک، لہ الملک، لہ الملک، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک، وَلَهُ الْحَمْدُ، وَلَهُ الْحَمْدُ، وَلَهُ الْحَمْدُ، يحيي يحيي يحيي، وله الحمد يحيي ويميت، ويميت ويميت، وله الحمد يحيي ويميت، وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، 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 وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت، وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير، بيده الخير، وهو على كل، وهو على كل، وهو على كل شيء قدير۔ قدیرن کی را کو وقف کی حالت میں ساکن کر دیا جائے گا تو ہم اس کو قدیر پڑھیں گے۔ شیء قدیر، شیء قدیر، شیء قدیر، وهو على كل شيء قدير، وهو على كل شيء قدير۔ اب ہم اس کو مکمل کافی بار دہرائیں گے تاکہ آپ کو اسی ویڈیو میں یہ مکمل یاد ہو سکے۔ ہم نے لفظ بہ لفظ سکھانے کی آپ کو کوشش کی ہے۔ اگر کوئی لفظ سمجھ نہ آیا ہو تو پھر بھی آپ پیچھے کر کے اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں تاکہ آپ کا لفظ جو ہے وہ درست ہو سکے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت، بیدہ الخیر، بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت، بیدہ الخیر، بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت، بیدہ الخیر، بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت، بیدہ الخیر،
بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي
ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده
لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير.